مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا، مرحبا بكم إلى هذا اللقاء الجديد من برنامج الحوار اليمني الذي نناقش فيه السياسات الأمريكية في المنطقة، سياسات الرئيس الأمريكي الجديد دونالد ترامب في اليمن، في غزة، في المنطقة. ما هي ملامح أو كيف يمكن أن نقرأ هذه السياسات؟ وهل نتوقع أن يكون هناك مواجهات جديدة في المنطقة؟ وفي اليمن كيف ستواجه حكومة صنعاء التصنيف الأمريكي الذي سيبدأ تطبيقه بعد أيام قليلة؟ كيف سينعكس هذا التصنيف على الوضع اليمني الداخلي، وخاصة على مسار السلام وفي مسار ما يطرحه دونالد ترامب في علاقة بتهجير الفلسطينيين؟ هل فعلا يمكن تنفيذ هذا المقترح؟ وكيف تتفاعل صنعاء مع هذا الكلام؟ يناقش معنا هذا الموضوع الأستاذ نصر الدين عامر، رئيس وكالة سبأ للأنباء من صنعاء، والدكتور جابرييل سوما، عضو المجلس الاستشاري للرئيس ترامب سابقا. وبما أنه عضو سابق للمجلس الاستشاري ربما يفهم أكثر منا يعني سياسات دونالد ترامب. ودعني أبدأ معك دكتور جابرييل سوما. يعني في مقابلات سابقة أنت صراحة كنت تهددنا بمجيء دونالد ترامب، وجاء دونالد ترامب ويبدو أنه بدأ يعني في اتخاذ الأوامر التنفيذية. كيف نفهم هذه التحركات؟ أولا شكرا للاستضافة وتحياتي لك ولضيفك الكريم والمشاهدين الكرام. ترامب يطرح الأسئلة أولا، ثم يبدأ بالعمل. أحيانا يطرح الأسئلة بشكل يعني يشير إلى أنه مهتم بالأمر بشكل كبير، وأنه قد يتخذ إجراءات كبيرة ليرى ما هي ردة الفعل عند الطرف الآخر. هذا ما فعله فيما يتعلق بالرهائن لدى حماس، عندما قال بأنه إذا لم يطلق سراح جميع الرهائن فإنه سوف يكون هناك hell is going to happen، يعني سوف يكون هناك جحيم. بدأت حماس بإطلاق سراح الرهائن. فإذا الهدف من تصريحاته هو للطرف الآخر، يعني ليقوم بعمل مناسب يوافق عليه الرئيس. وفي علاقة بتصنيف أنصار الله الذي اتخذه في الأيام الأولى، يعني كيف نفهم هذا التصنيف؟ أنصار الله الحوثيون يقومون بعمليات عدائية ضد إسرائيل. السبب الرئيسي الذين يقولون بأن هناك السبب وهو ضرب غزة، ولكن كما نعلم جميعا غزة دمرت بالكامل، وهناك حوالي 2 مليون غزاوي موجودين في غزة. ما في مي، ما في كهرباء، ما في سبل العيش مش متوفرة في غزة. الرئيس ترامب يطلب من الدول العربية إيواء هؤلاء. هذا هو الوضع في الوقت الحاضر بالنسبة لغزة، والرئيس جاد، يعني يجب إخلاء غزة بالكامل. طيب، سنعود لهذه النقاط. أستاذ نصر الدين، أهلا وسهلا. يعني أنت ربما شاركت معي في حوار سابق، وكان الدكتور جابرييل قد هدد بمجيء دونالد ترامب، وفعلا في الأيام الأولى قام ترامب بتصنيفكم، تصنيف حركة أنصار الله كحركة إرهابية، وسيبدأ التطبيق بعد أيام. أولا، كيف تعلقون على هذه السياسات وكيف تنظرون لهذا التصنيف؟ نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. تحية لك ولضيفك وللسادة المشاهدين. يعني إجمالا تحركات يعني الرئيس الأمريكي دونالد ترامب هي تحركات عبارة عن شخص مجرم لا يحترم لا مبادئ ولا قيم ولا قوانين حتى ولا أعراف دولية ولا شيء. يعني هو يتصرف كالأحمق، أيضا المجنون، والذي يملك قدرة يعني. ولكن في نهاية المطاف ليس كل ما يقوله يمكن أن ينفذ أو يطبق. قال بأن السبت سيفتح الجحيم. واجهناه وقلنا له أننا سنتدخل عسكريا، وفعلا لم يستطع أن يفعل شيء. هو جبان رعديد، نحن نعرفه أنه جبان،
وقد أذليناه سابقا في زيارته، وفي يعني سابقا عندما جاء إلى السعودية في ولايته الأولى. استهدفنا المطار قبل وصوله بدقائق، استهدفنا المطار الذي سيصل إليه وقبل وصوله بدقائق، ويعني لم يفعل شيء، ويعني أشعرناه بأننا أكثر قدرة منه. مسألة التصنيف هذه مسألة لا يعني ليست جديدة، هي مم. ليست جديدة. وهو سابقا صنفنا، وأيضا لسنا وحدنا من المصنفين. يعني هناك حركات مقاومة، حماس مصنفة، حزب الله مصنف. ليس جديدا هذا الأمر، ولم يمت أحد من التصنيف الأمريكي. ويعني أن يصنفك الشيطان بتهمة فهي مدح لك، وهي ليست ذم لك. شعوبنا العربية وعالمنا الإسلامي كله يعتبر بأنك عندما تهاجمك الولايات المتحدة الأمريكية، تتهمك الولايات المتحدة الأمريكية، فأنت يعني محط احترام الآخرين، يعني لأنها هي المجرم، هي المعتدي. وأيضا عندنا يعني مثل شعبي، أنا سأترجمه باللغة يعني الواضحة. مم. يقول أنه القط الذي يريد أن يصطاد لا يصدر أصوات. يعني يقولوا عندنا دم الصيد لا يماوي. يعني مم. أنه من يريد أن يصطاد لا يصدر أصوات كثيرة، بل يترصد للصيد. يعني هذا ترامب يكثر أصوات، يعني أضج العالم بالمؤتمرات الصحفية وهو يتحدث. يعني هو تاجر يبتز العالم أموالا، يتجه يعني توجهاته كلها يعني يسيطر عليها الطابع الاقتصادي. حتى معظم طاقمه يعني في سلطته الحالية هم تجار. حتى مبعوثه إلى بخصوص غزة هو تاجر عقارات، ولذلك يقول بأنه سيشتري غزة. يعني هو أحمق، يعني عبارة عن تاجر. وعادة عندنا يقولوا التاجر رأس المال جبان، والتجار عادة يكونوا أكثر خوفا. فهو أجبن من أن يواجه. يعني وأيضا هو في موقع الباطل، وهو في موقع المجرم. لاحظ كيف استثار حتى من هم حلفائه، يعني من هم خانعين وتابعين للولايات المتحدة الأمريكية. يعني استحوا من هذه التصريحات التي يصدرها، وخجلوا وقالوا أن هذا يعني سلوك مارق وسلوك لا أخلاقي. الولايات المتحدة الأمريكية تقول بأنها وسيط وبأنها ضامن في الاتفاق في غزة، فتنكث بالاتفاق أكثر مما ينكث به الإسرائيلي. هذا يدل على أن الإسرائيلي أداة بيد أمريكا، وبأنهم لا يحترمون أحد. ثم يتحدث هو يقول لك غزة مدمرة. من دمرها؟ دمرتوها أنتم أيها المجرمون. المفترض أن لا تقولوا بهذا الكلام، المفترض أن تعاقبوا أنكم دمرتم غزة. غزة ستبنى، أهلها لن يغادروا. قد يغادر بعض أبناء غزة مثلا، وهذا شأنهم، يعني طواعية قد يهاجر كبقية الدول والشعوب التي يهاجر منها ناس ويعود إليها ناس. لكن أهل غزة، سكان غزة، حاضنة غزة، حاضنة المقاومة الذين صمدوا ويعني ولم يخرجوا تحت إبادة جماعية لعام ونصف، هل سيغادروا الآن؟ هذا جنون، هذا ضرب من الخيال. ثم أنهم ليسوا وحيدين، هم ليسوا مم. وحدهم. أولا نحن وهم لسنا وحيدين، نحن معنا ملك السماوات والأرض، جبار السماوات والأرض، قاسم الجبارين، الله سبحانه وتعالى. هذا هو معنا وهو مكسب. ونحن لا نقول هذا في سياق الوعظ الديني. نحن نقول ونحن في خضم المعركة وجدناه معنا، وفعلا نصرنا ونصرهم. أيضا سيكون معنا، ونحن سنكون مع غزة. طيب. يعني عندما قال السيد عبد الملك بأننا سنتدخل لمنع التهجير، لم يقل ذلك ويعني والصواريخ في أغمادها، بل هي مشرعة وهي مشهرة، وكانت مستعدة أن تنطلق الصواريخ والمسيرات. وأن يرى الأمريكي وهو يعرف ماذا يعني عندما نهدد. كما يأتي الرئيس الأمريكي ليصدر الأوامر على الشاشة ويوقع، أصدر السيد عبد الملك التوجيهات على الشاشة وقال على القوات المسلحة أن تكون جاهزة للتدخل العسكري. نحن لسنا بحجم من ناحية القوة بحجم الولايات المتحدة الأمريكية، لكن نحن بالله سبحانه وتعالى نشعر بأننا أقوى من الولايات المتحدة الأمريكية، وأقدر في أن نسقط كل مؤامراتها. ونحن نعتبر هنا في اليمن، نعتبر أن هذه القضية قضيتنا، وأنها مسؤوليتنا، وأننا وإن كان ندعو الجميع إلى القيام بواجبهم، ونستنهض العالم كله للوقوف أمام هذه الإجرام والبلطجة الأمريكية، ولكن نعتبر وكأنها مسؤوليتنا وحدنا تماما، وأنه يجب علينا أن نقف أمام هذا المشروع الإجرامي والتهجير الذي يراد له الشعب الفلسطيني. سنقف في مواجهته بكل قوة وبكل صلابة، ولن طيب. نسمح أن يمرر حتى عبر انتفاضات من هنا أو هناك. لن نسمح أبدا، سنتدخل على كل الأحوال، وسنقف مع غزة. وأملنا كبير جدا، ليس في غزة بل بأننا سنحرر القدس. هذا وعد إلهي، نحن نؤمن بهذا الوعد ونصدق الوعد الإلهي فعلا. طيب، سنعود لهذه النقاط بالتفاصيل. دكتور جابرييل، يعني أنت كأستاذ أيضا في القانون الدستوري ومطلع ربما على القوانين، خليني في نقطة التصنيف. يعني نصر الدين يقول لك لن يكون لها أي تأثير لأنه سبق وأن صنفونا، وهذا التصنيف متعودين عليه. يعني
بنهاية الأمر هل سيكون هناك تأثير فعلي تراه الولايات المتحدة الأمريكية على صنعاء، على أنصار الله؟ الولايات المتحدة صبرها طويل، ولكن للصبر حدود. عندما يقومون الحوثيون بأعمال عدائية ضد إسرائيل فإنهم يتعرضون لمخاطر. بايدن في السابق لم يفعل أي شيء لردع الحوثيين من القيام بهذه الأعمال. الرئيس ترامب سوف يمنعهم من القيام بهذه الأعمال. لدينا الوسائل العسكرية اللازمة لمنعهم من ذلك، وأن يكون هناك ضرر كبير للحوثيين إذا ما قاموا بعمليات عسكرية ضد إسرائيل. الزميل الكريم يعتبر بأن غزة ما يقومون به هو دفاعا عن غزة، ولكن ماذا فعل الحوثيون وغزة دمرت بالكامل؟ شو عملوا الحوثيين إلى الآن فيما يتعلق بغزة؟ ما فيها مي، ما فيها كهرباء، المنازل دمرت، الشوارع دمرت، ما فيك تعيش في غزة هلا. فإذا هن عم بيقولوا نقوم بهذه العمليات كرمال غزة، ولكن غزة دمرت. وماذا فعلوا بمنع تدمير غزة؟ هناك مليوني شخص في غزة. إسرائيل تريد إبعادهم من غزة، والولايات المتحدة توافق على ذلك. ويعمل الرئيس ترامب مع رئيس الوزراء الإسرائيلي على إيجاد حل لهؤلاء الجماعات. مليوني شخص بحاجة إلى ملاجئ، إلى بيوت، إلى سكن، إلى أكل، إلى شرب. لكن النقطة اللي أردت أنك توضحها يا دكتور جابرييل هو يعني هذا التصنيف من منظور أمريكي ما هي تأثيراته الفعلية، يعني كقانون عندما يطبق بعد أيام، كيف سيكون تأثيره على أرض الواقع في اليمن؟ يعني هذه مسألة تتعلق باليمنيين أنفسهم. عندما وضع الحوثيون على لائحة الإرهاب، هذا يعني بأن الولايات المتحدة قادرة على ضرب زعماء الحوثيين، على ضرب مواقعهم. عندما تقرر الولايات المتحدة أن منظمة معينة أدرجت على لائحة الإرهاب، فهذا يعني بأنها سوف تتخذ الإجراءات الاقتصادية والسياسية والعسكرية إذا اقتضى الأمر ضد هذه المنظمة. إذا ما تابع الحوثيون عملياتهم العسكرية ضد إسرائيل أو ضد السفن الأمريكية في المنطقة، فإنه سوف يتخذ الرئيس ترامب إجراءات عسكرية ضدهم. ترامب لا يريد منازعات عسكرية، يفضل أن تحل المشاكل بالطرق الدبلوماسية وبطرق وضع ضغوطات اقتصادية على الحوثيين إذا اقتضى الأمر. أعتقد أن الحوثيين في وضع اقتصادي سيء، والولايات المتحدة تساعد الحوثيين في المسائل الغذائية، لأنه هناك نوع من لا أريد أن أقول مجاعة، ولكن هناك بحاجة، الشعب اليمني بحاجة إلى مساعدات غذائية، والولايات المتحدة هي أكبر دولة في العالم تقدم لهم هذه المساعدات. طيب خلينا مع هذه النقطة يا أستاذ نصر الدين. يقول لك أنه اليوم الولايات المتحدة الأمريكية تقدم المساعدات، وأنه هذا التصنيف سيكون يعني في تأثيرات اقتصادية وسياسية على اليمن. هل اليوم صنعاء مستعدة لمواجهة هذه التأثيرات المحتملة، وخاصة على الجانب الإنساني وعلى جانب عمل المنظمات الدولية؟ يبدو أن ضيفك لم يحدث المعلومات. أمريكا أوقفت هذه المساعدات منذ مدة. أولا أوقفت جزء كبير منها، يعني عندما بدأنا في إسناد غزة أوقفتها، والآن هي أوقفت حتى يعني المنظمة الأمريكية، لا أدري يعني التي هي تقدم يعني المساعدات التي ألغاها ترامب، يعني USAID. نعم.
ألغاها بالكامل. يعني يجب أن يتابع الأخبار ضيفك. هو ألغاها بالكامل، وأمريكا يبدو أنها أصبحت من الحالة الاقتصادية إلى أنها اليوم تلغي حتى المساعدات وتلغي. لم يسمح ترامب إلا بمساعدات التي تقدم لكيان العدو الإسرائيلي، وقال بأنه أيضا لمصر فقط استثناها، وإلا فهو أوقف كل المساعدات التي تقدم في خارج أمريكا. فإذا لا يريد يعني. أما نحن بالنسبة لنا في اليمن فقد أوقفوها في بداية أحداث الطوفان الأقصى، هددونا وأوقفوا المساعدات، ويعني نحن في غنى عنهم، ونحن لسنا ممن يشتري بآيات الله ثمنا قليلا. يعني لا يمكن أن نسمح بأن نساوم بالمساعدات مقابل كرامتنا وعزتنا، هذا غير مقبول نهائيا. أما مسألة العقوبات هل ستؤثر علينا نحن؟ هي عقوبات قائمة أمريكية، يعني هي مصنفة داخل أمريكا. نحن لا نسافر إلى أمريكا، ليس لدينا مصالح في أمريكا، ليس لدينا أرصدة وحسابات، بل ليس لدينا حسابات وأرصدة حتى في اليمن. يعني نحن جزء من هذا الشعب الفقير الذي يعاني. يعني لن تجد لي حساب حتى أنا في البنك حتى تغلقه حتى في اليمن، يعني مثلا على سبيل المثال. هناك مغتربين يمنيين، نعم يمكن أن يضروا بهؤلاء المغتربين يعني بحوالاتهم، لكن الأمريكيين أو المغتربين اليمنيين سيعرفوا بأن أمريكا مجرمة، يعني هذا سيلقي بالضرر على أمريكا وعلى مكانة أمريكا، وليعرفوا أنها أكثر إجراما عندما تعاقب ناس ليس لهم علاقة، هم متواجدين في أمريكا ومغتربين في أمريكا. صحيح هم مع غزة ومع فلسطين كجزء من هذه الأمة، هناك حتى أمريكيين من أصول غير عربية وهم مع فلسطين، يعني وهذا شأنهم. وأيضا هناك يمنيين هم مع فلسطين، وهذا شرف عظيم لنا. أن تعاقب هؤلاء المغتربين المتواجدين في أمريكا وهم ليسوا من أنصار الله، وأن تعاقبهم وأن تستهدفهم، وهذا يعني قد تفعله الولايات المتحدة الأمريكية، نكون امام يعني ضرر على مواطنين يمنيين، لكن امام مكسب بان يعرفوا الولايات المتحده الامريكيه ويعرفوا حقيقتها بانها مجرمه، وبانها تستهدف من لا ذنب له، وهي تستهدف الجميع بدون استثناء. واليوم لم يقتصر اجرام وتهديدات الولايات المتحده الامريكيه، وخاصه مع هذا يعني الذي لا يمارس يعني في ترامب انه واضح وحقيقي يكشف الوجه الحقيقي لامريكا. هو يذهب الى بنما، الى المكسيك، يبتز العالم كله، يبتز حتى حلف الناتو، يبتز يعني زيلينسكي، يعني في اوكرانيا يبتز الجميع. يعني عباره عن قاطع طريق، عباره عن نهاب، يعني كانه في العصور القديمه الغابره تلك، عندما يكون هناك مجرم متقطع طريق يقطع الطريق ويقتل الماره. هذا هو شكل امريكا اليوم، وهذا مكسب كبير للبشريه بكلها ان تعرف هذا النظام، لكي يعني تتوجه الجهود كلها في العالم لاسقاط هذا النظام وللدوس عليه بالاقدام، لانه فعلا نظام مجرم يدعم ابشع اباده جماعيه في المنطقه، وتشوهت صورته هو والصهاينه. وهذا وعد الهي، لانه الله وعد بانه ليسوء وجوههم. هذه هي من اساءه الوجه، ان تتشوه وجه اسرائيل بهذا الشكل، هو جزء من الوعد الالهي. ثم يدخل المسجد الحرام كما دخلوه اول مره، هذا ايضا الوعد الاخر. فهذه الصوره الحقيقيه التي يراها العالم كله للامريكي للاسرائيلي ولمن يرتبط به الامريكي ايضا، هذا مكسب كبير جدا. لكن هل ماتت حماس؟ هل مات حزب الله؟ هل أحد يعني؟ بل نحن أصبحنا أكثر قوة. وأنا أحيلك هنا إلى قضية معينة. يعني الجمهورية الإسلامية الإيرانية احتفلت في هذا يعني قبل أيام ب يعني ذكرى الثورة، يعني أكثر من 40 سنة، والجمهورية الإسلامية تحتفل بعيدها وهي مستمرة في الثورة الإسلامية، وأمريكا تعاقبها منذ ذلك الحين وتقول لها بأنها ستسقط قريبا. لم تستطع أن تسقط النظام الإيراني، واليوم تقول بأنها اليوم نحن نكافح ذراع إيران هنا، ذراع إيران هنا، ذراع إيران هنا. هل ضعفت إيران؟ أين إيران في ذلك الحين إلى الآن؟ وماذا فعلت أمريكا؟ صحيح تجرم، تحسب جريمة. يعني أيضا أمريكا قالت بأنها جاءت، لأنه هنا أنا أتذكر عندما قال ضيفك، قال ما الذي فعلناه لغزة؟ أنا أسألكم أنتم ما الذي فعلتموه لإسرائيل؟ وأنتم أكبر قوة في العالم ولديكم السلاح ولديكم كل شيء. هل استطعتم أن تمرروا سفينة واحدة لإسرائيل؟ لم تستطيعوا. هل استطعتم أن تفتحوا ميناء أم الرشراش إيلات؟ لم تستطيعوا. أيضا في غزة، هل استطعتم بقواتكم وقضكم وقضيضكم أن تستعيدوا الأسرى الصهاينة من يد حماس؟ وأنتم دخلتم إلى القطاع وإلى كل نقطة واستخدمتم أفتك الأسلحة وأطنان هائلة جدا، يعني توازي القنابل الذرية التي أطلقتموها على اليابان. هل استطعتم أن تستعيدوا هذا الأسرى؟ لا. قال لكم حماس منذ اليوم الأول لن تستعيدوهم إلا بالمفاوضات، والآن أنتم تفاوضون وتحتاجون أن تصبروا وتذل أمريكا وإسرائيل حتى تستعيد
أسير إسرائيلي واحد. ليس هذا الانتصار. أما أن تقول لي أنك دمرت منزل، هذه هي طبيعة أمريكا وإسرائيل، هذه هي جريمة، تحسب جريمة نعم، لكن هل تحسب انتصارا؟ لا تحسب انتصارا. يعني ومن المؤسف أننا نعيد التنظير ونعلم أمريكا التي تعلم العالم كله ما هو مفهوم الانتصار وما هي مفهوم الخسارة. الانتصار تحقيق الأهداف. ما الذي حققت من الأهداف؟ الآن تحاول أن تلتف أمريكا وتحاول أن تذهب إلى التهجير. لا يمكن أن يحدث ذلك لأن هذا فشل. أيضا في التصنيف ضدنا سيفشل، وهو فاشل، لن يفعل شيء. طيب. نحن لن نموت أبدا مهما فعلتم. نحن سنظل نزداد قوة وسنزداد قناعة وصلابة، ويخرج شعبنا بالملايين إلى الشوارع يزداد كرها لأمريكا وبغضا لأمريكا ويهتف ضد أمريكا وبالموت لأمريكا، وهذه كلها مكاسب تعتبر. يا دكتور جابرييل، هل سياسات اليوم أمريكا تهدف إلى إيجاد حلول مستدامة أم إلى إيجاد مشكلات جديدة؟ لأنه عندما تتحدث عن التهجير دكتور جابرييل، من سيقبل التهجير اليوم في الوطن العربي؟ إذا كانت الولايات المتحدة الأمريكية تريد علاقات متميزة مع العرب، فالعرب اليوم وأنظمة أو شعوب يرفضون التهجير. على مستوى غزة، الشعب الفلسطيني في غزة يرفض هذا الأمر. تسمع الأستاذ نصر الدين من صنعاء يقول لك احنا سنتدخل عسكريا، بمعنى أنه هذا الموضوع اليوم سيزيد من التوتر في المنطقة. غزة دمرت كما ذكرت لك، دمرت بالكامل، ورئيس ترامب يقول بأنه لن يسمح لأي شخص بأن يكون في غزة. يريد من جميع الأشخاص الموجودين في غزة مغادرة غزة. يجب أن يعمل على إخراجهم إلى الدول العربية. يقول إما مصر أو الأردن أو بقية الدول العربية أن تأخذ 2,000,000 غزاوي موجودين الآن في غزة، لأنه هول ما ممكن يقدروا يعيشوا في غزة في ظل الظروف الحالية، لأنه غزة انتهت. الرئيس ترامب يقول بأنني سوف أجعل من غزة من أجمل مناطق العالم. هذا يعني بأنه سوف يطور غزة من الناحية الاقتصادية، بناء مستشفيات، بناء مدارس، بناء شوارع، لأنه يعتقد جيدا بأن غزة سوف تكون من أجمل مناطق العالم. وهذا ما قاله سنة 2019 صهره جارد كوشنر. وأنا كنت في القدس بإسرائيل سنة 2019 بشأن المفاوضات حول صفقة القرن، لأنه كان يعتبر بأن الدولة الفلسطينية يمكن أن تنشأ من غزة والضفة الغربية، ولذلك كان يركز على تطوير غزة اقتصاديا وتطوير الضفة الغربية. ولكن للأسف الشديد اليوم الضفة الغربية في حالة مزرية وغزة دمرت بالكامل. فإذا هناك 2 مليون شخص الرئيس ترامب يريد منهم أن يريد من الدول العربية أن تستوعبهم. وإذا الزميل الكريم يحب مثلا أن يستقبل 2,000,000 شخص، ترامب لا يعارض ذلك. يعني بهذه السهولة أنت تقول أن ترامب يرى ويريد وسيتم التنفيذ، يعني وكأنه ما فيش اليوم شعب فلسطيني عنده حق تقرير المصير. يعني دكتور جابرييل، هل بهذه السهولة فعلا تستطيع الولايات المتحدة الأمريكية ويستطيع ترامب تنفيذ ما يقول؟ أجد صعوبة في ذلك شخصيا على الصعيد الشخصي، لأنه مثلا ذكر الأردن وذكر مصر والدول العربية. بالنسبة للأردن، كيف يمكن أن تستقبل الفلسطينيين؟ سنة 1970 كان هناك حربا طاحنة بين الفلسطينيين والجيش الأردني، قتل فيها آلاف الأشخاص، وهجروا الفلسطينيين من الأردن سنة 1970. وأين اتجهوا؟ اتجهوا نحو لبنان. اجوا على لبنان سنة 1970، وبعد 5 سنوات حصلت الحرب الأهلية في لبنان بين الفلسطينيين اللاجئين والشعب اللبناني.
هذه الحرب دامت 15 عاما، وإلى الآن يوجد مشاكل في لبنان لذلك السبب. الزميل الكريم لا يدرك بأن القوة التي يعتمد عليها الحوثيون قد دمرت، ربما مش بالكامل، لأن بايدن لم يكن يريد من إسرائيل تدمير حزب الله بالكامل، ولكن إسرائيل دمرت أكثر من 85% من قوة حزب الله. واليوم حماس دمر أكثر من 80% من قوتها في إسرائيل. حماس ما ظل عندها قوة عسكرية، كلهم موجودين في الأنفاق، وإلى كم سنة في تعيش في الأنفاق. فإذا الوضع بالنسبة للمنظمات الإرهابية المدرجة على لائحة الإرهاب من قبل الخارجية الأمريكية مثل حزب الله دمر، حماس دمرت. إذا النفوذ الإيراني في المنطقة الذي يساعد الحوثيين في حربهم ضد إسرائيل وضد السفن التجارية في البحر الأحمر هي إيران. والرئيس ترامب يريد إبعاد النفوذ الإيراني من الشرق الأوسط بالكامل. هذا يعني بأن قوة الحوثيين سوف تتخلص، لأنه سوف يضع عقوبات اقتصادية صارمة أكثر من العقوبات التي وضعها في عهده الأول على إيران وعلى كل منظمة مرتبطة بإيران، وهذا ما سوف يحصل. طيب، ممتاز. أثرت مجموعة من النقاط لعل الأستاذ نصر الدين يعلق عليها. خلينا نبدأ بموضوع التهجير وما يتحدث عنه دونالد ترامب والخطة التي ستقدمها مجموعة من الدول العربية. أستاذ نصر الدين، كيف تعلقون على هذا الأمر؟ هل أنتم واثقون اليوم بما تسمعون وما ترون؟ وكيف يمكن لصنعاء أن تواجه أي خطة ليست في صالح الشعب الفلسطيني في غزة؟ يعني عادة الطغاة عبر التاريخ يتحدثون وكأنهم يعني فرعون قال أنا ربكم الأعلى. الآن الأمريكي يريد أن يقول أنه على كل شيء قدير، وأنه إنما إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. هذه ليست الأمريكا، هذا الله سبحانه وتعالى الذي إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. يعني عندما يقول ضيفك أن الرئيس الأمريكي قال بأنه لن يسمح بأحد أن يبقى في غزة، ولذلك لن يبقى أحد في غزة. سيبقوا في غزة. لو كان قادر أن يهجرهم بالقوة لفعل خلال سنة ونصف يعني من المواجهة. هل سيستطيع الآن يعني أن يهجرهم برغبة؟ يعني ليس له ولا لأهله ولا لبلده ولا لطغيانه ولا لكفره ذلك. هذا مجرد كافر طاغي. نحن والشعب الفلسطيني وكل أمتنا لن نقبل بذلك، وسنمرغه يعني في تراب غزة. هذا أمر حتمي. هو تراجع وقال أنه لن يرسل الجنود الأمريكيين هناك، وأن الإسرائيلي سيقاتل. الإسرائيلي تعرض لضربات لم يضرب في تاريخه بكله، تاريخه الاحتلالي لفلسطين لم يتعرض للضربات كما تعرض لها حاليا. يعني هو أهين وهو أذل وهو استنزف وهو في أضعف أحواله. المعركة ما زالت مستمرة، نعم مستمرة، والعبرة بالخواتم. يعني أنتم قلتم الولايات المتحدة الأمريكية وإسرائيل أنهم لن يوقفوا هذه الحرب إلا قد استعادوا الأسرى بالقوة، وأنهم قد أنهوا حماس، وأنهم كل ذلك لم يحدث. الدمار والخراب، نعم حدث دمار وخراب، لكن كل ذلك لا يعد انتصارا. يقول ضيفك بأنه سينهي وبأنهم سيفعلوا، وأنهم لم تستطيعوا أن تفعلوا شيء أمامنا نحن في اليمن، ونحن هنا نتحداكم. نحن نتحدى الولايات المتحدة الأمريكية، نحن نتحدى الرئيس الأمريكي ونقول له نحن نتحداك، أنت أجبن من أن تفعل شيء، فليأتي إلينا. يعني طبيعي أن تسخروا وأن تضحكوا. كان فرعون لا يتوقع بأن عصا موسى ستغرقه في البحر، ولكنها أغرقته في النهاية. يعني هذا أمر واقع يعني حصل. يعني أيضا يقول ضيفك يمكن أن تأخذوا أهل غزة إلى اليمن إذا كنتم تريدون. لا، الحل أن تأخذوا أنتم المحتلين الصهاينة إلى أمريكا بما أنكم تحبونهم. نحن هنا كعرب لا نحب إسرائيل يا أخي، نحن لا نحب اليهود، لا نحب إسرائيل. خذوهم أنتم بما أنكم تحبونهم جدا وتريدوا أن تدمروا حتى أمريكا خدمة لهم. خذوهم عندكم، هؤلاء أحباؤكم الذين تحبونهم ويحبونكم، اذهبوا بهم. أما نحن لا نحبهم ولا نحبكم. شعوب أمتنا تكرهكم، نحن نكرهكم، نحن نهتف الموت لكم. نحن نقول لكم الآن الموت لكم، الموت لأمريكا والموت لإسرائيل. نحن نكرهكم وسنظل نقاتلكم إلى يوم القيامة. حتى عندما تقول ضعفت حماس، ضعف حزب الله، هذه مقاومة. سيقاومونكم الشعب الفلسطيني واللبناني
وأبناء أمتنا سيقابلونكم حتى بالسكاكين بالخناجر بأسنانهم. هذه أمة حية لا يمكن أن تقبل، لذلك لا يقاس بما تملك من قوة، وإلا لا مقارنة بين ما تملكه حماس حتى في ذروة قوتها، لا مقارنة بين ما تملكه وما تملكه إسرائيل. ولكن 7 أكتوبر مرغ أنف إسرائيل في التراب، وأسقط قصة وفرضية ودعاية وبروباغندا التي تقول بأنه أمن مطلق ومليارات الدولارات على سياج أمني. أخذوه بالجرافة بالشيول، لأنه نحن نسميه شيول، يعني جرفوه هذا السياج الأمني. هذا شعب، هذه أمة. التاريخ يقول هكذا أن الأمم لا تموت، الأمم لا تموت. فكيف بأمة تتحرك وفق منهجية الله سبحانه وتعالى والقرآن الكريم الذي وعدهم بالانتصار؟ نحن نؤمن بهذا الوعد. نحن قال لنا الله سبحانه وتعالى: إن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. رأينا دبر حاملة الطائرات وهو يولي في البحر. تحقق هذا الوعد أمام أعيننا، نحن نثق بهذا الوعد، ونحن نهددكم بوعود الله في القرآن الكريم أنه سيهلك الظالمين. ترامب سيهلك وسيذهب إلى جهنم وإلى الجحيم، يعني خاصة الآن وهو في هذا العمر المتقدم. يعني المفترض أن يراجع نفسه، لأن يعني سيذهب إلى الجحيم فعلا، إلى الجحيم. يعني إن جاء إلى المنطقة فنحن سنذيقه الجحيم، وإن مات سيلقى الجحيم من الله سبحانه وتعالى. ونحن سواء مسلمين أو مسيحيين يؤمنون بالمعاد، يعني لا تضحكوا، سيأتي الحساب وستندمون. على كل الأحوال هذه هي المعادلة القائمة. نحن وأبناء أمتنا الأحرار من أبناء أمتنا لن نقبل بتهجير الشعب الفلسطيني. تريد الحرب، أهلا وسهلا، سنحارب. نحن مستعدون نضحي. تهددون بالقتل وتقولوا نحن كما قال يعني وزير الدفاع الكيان العدو الإسرائيلي: سنقطف رؤوس الحوثيين كما يقول وكذا. نحن ليس لدينا مشكلة في الشهادة، بل هذه منية عندنا. يعني هذا شيء رائع وجيد ونحن سعداء به، ولكنكم أعجز من ذلك. ومع ذلك إن حصل شهادة فغيرنا آلاف ومئات الآلاف، ملايين يخرجون من أبناء الشعب اليمني إلى الساحات، كلهم مع فلسطين ومع غزة. مشروع التهجير مشروع فاشل، حتى ولو أريد أن يمرر شيء أقل منه، ويعني على قاعدة رفع السقف لينالوا أقل منه عبر مؤامرات من هنا هناك، تمرير أمور عبر الدول العربية، هذا كله أيضا لن نسمح به، لن نسمح به. أي دولة تتآمر نحن ننصحهم من الآن وندعوهم إلى التوقف عن تمرير أي مؤامرة، لأنه لن تستطيع أمريكا ولا إسرائيل أن تمرر أي مؤامرة إلا برضا دول عربية. ندعوهم بدعوة الله، ننصحهم بنصيحة الإسلام، ونتواصى بالحق ونقول لهم هذا لا يجوز لكم، لا تشاركوا. وكانت هناك عبارة جميلة قالها الرئيس المصري وأتمنى أن يلتزم بها ويلتزموا بقية العرب، قال: هذه جريمة، نحن لن نشارك في هذه الجريمة. هي جريمة فعلا، وأن شاركوا في هذه الجريمة أيضا نحن لن نسمح لهم بأن يشاركوا في هذه الجريمة. ومن يريد أن يمرر عرابي يعني الصفقات الأمريكية مثل النظام السعودي أو غيره، ونحن أيضا هو والكل ننصحه، لكن إذا أراد أن يمرر هو سيجني على نفسه، ونحن لن نسكت له، لا له ولا لغيره. من يعمل كما قال أسامة حمدان القاضي في حركة حماس: من يقف موقف إسرائيل ويتبنى خيارات إسرائيل ويأتينا بمخططات إسرائيل سنتعامل معه كإسرائيل، ومن يأتينا هنا كأمريكا أو كإسرائيل سنتعامل معه كإسرائيل. السلوك المارق الذي تمارسه الولايات المتحدة الأمريكية لن يجدي. هي تقول بأنها وسيط، ثم تأتي لتقول غادروا للشعب الفلسطيني، غادروا. أين الوساطة؟ أين الحياد؟ وهي تقول بأنها يعني طرف وسيط، ثم ترسل القنابل والمتفجرات يعني إلى الإسرائيلي ليستمر في جرائمه. لن تفيده أبدا، لن تنصرهم أبدا، يعني سيهزموا ووعد الله سيتحقق وسنحرر فلسطين بإذن الله. طيب خليني نختم معك دكتور جابرييل، بما أنه الأستاذ نصر الدين أخذ حيز من الوقت، يعني هل باعتقادك اليوم أنه ترامب سيدعم عودة الحرب على غزة في الأيام المقبلة خاصة بعد انتهاء المرحلة الأولى؟ بعد انتهاء المرحلة الأولى باي ذا واي تقضي بإخلاء سبيل الرهائن. بعد في 30 رهينة. حماس يعني سمحت لأكثرية الرهائن بالعودة إلى إسرائيل، وإسرائيل سمحت بخروج آلاف من المساجين الفلسطينيين في سجونها. ولكن يوجد إلى الآن 30 رهينة لدى حماس، يعتقد بأن نص ماتوا والنصف الآخر ما زالوا أحياء. فإذا نتحدث عن 15 رهينة موجودين أحياء في الوقت الحاضر. حماس تقول بأنها تريد إخلاء بعض الرهائن يوم السبت القادم، والولايات المتحدة ترحب بذلك. هذه هي المرحلة الأولى، إخلاء سبيل الرهائن.
هناك 3 مراحل. المرحلة الثانية وهي أصعب مرحلة تقضي بانسحاب إسرائيل من غزة وانسحاب أو وقف العمليات العسكرية لحماس وتجريد حماس من سلاحها. أقول بأن هذين البندين صعب تطبيقهم، لأنه لا إسرائيل سوف تترك غزة قريبا ولا حماس سوف تتخلى عن سلاحها. فإذا لا أستبعد بأن يكون هناك حربا ثانية بين إسرائيل وبين حماس. المرحلة الثالثة وهي إعمار غزة. إعمار غزة يعني الدول العربية وبصورة خاصة دول الخليج العربي سوف تقوم بذلك كمان بمساعدة أمريكية وأوروبية. هذه هي المراحل. نحن الآن في المرحلة الأولى، تنتهي مدة المرحلة الأولى في 2 مارس، وبمقتضى الاتفاقية كل الرهائن يعني كل طرف يسلم الرهائن للطرف الآخر. طيب، شكرا جزيلا دكتور جابرييل سوما، عضو المجلس الاستشاري للرئيس ترامب سابقا، وأيضا الأستاذ نصر الدين عامر، رئيس وكالة السبأ للأنباء من صنعاء. وشكرا لكل المتابعين على حسن المتابعة والاهتمام. نلتقي إن شاء الله في متابعات أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.